هدانا إلى صراط مستقيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي في شان حبيبه ومحبوبه ومعصومه آمرا ومصبرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا Allah